حبيت في البداية نشكر زميلتي وصديقتي الأستاذة بسمة الخلفاوي على الشرف الكبير اللي منحتهولي وهالفرصة العظيمة هذه باش نحاول نقول في القصيد ما يمكن أن يليق بالشهيد. موته لم يكن قدرا لكي نقبله ونرضاه، قرره صناع الموت ولم يحكم به الله. لوعة الموت عديد منا جربها، ومر كأسه شربناه، وموته نكبة كبرى وإرهاب ما عرفناه. صناع الموت كان يعرفهم وسلاحهم كان يراه، لما كشف مخططهم أصدر شيخهم فتواه. في مثل اليوم اغتالوه وصاح الكل أواه، وشوارع الوطن اكتظت بشعب هب وبكاه. ما اهتم فارسنا بالمال وما كان يغريه الجاه، كان يغريه حب من شعب عاش يهواه. شعب أحبه حشاد وبالعيد عظيما سماه. ما اهتم فارسنا بالمال وما كان يغريه الجاه، كان يغريه حب من شعب عاش يهواه. شعبا أحبه حشاد وبالعيد عظيما سماه. شعب حر عظيم يحيي اليوم ذكراه. صناع الموت قد ندموا على ما اقترفت أياديهم، على موت زاده شرفا وإلى الخلد علاه. لو فكر قبل التنفيذ لسحب الشيخ فتواه. فموت كموته أمنية، صناع الموت قد ندموا على ما اقترفت أياديهم، على موت زاده شرفا وإلى الخلد علاه. لو فكر قبل التنفيذ لسحب الشيخ فتواه. فموت كموته أمنية، من منا ما تمناه. صناع الموت أرعبهم شعب ودعه لمثواه، حذر بأعداد ما حذرت من قبل أبدا لسواه. وجثمانه ما لبس كفنا بل علم الوطن غطاه، وجيش البر والبحر وجيش الجو حياه. صناع الموت أرعبهم شعب ودعه لمثواه، حذر بأعداد ما حذرت من قبل أبدا لسواه. وجثمانه ما لبس كفنا بل علم الوطن غطاه، وجيش البر والبحر وجيش الجو حياه. فصاح صناع الموت، من ذا الذي قتلناه؟ أحيا علينا ينتصر وميتا يمضي لتراه. من هكذا موت أهداه وأيقن أنه
ما جئت أعدد مآثره، وما جئت اليوم أرثيه. مآثره معلومة جدا، وكل الشعب يبكيه. مآثره لو حاولت كتابتها لغص كتاب ماضيه، والعمر لو أمضيته أبكي لما كان ليكفيه. جئت لأشكر والده، أقبل جبهته وأحييه على واد لتونس أنجبه وإياها قرر يهديه. وهل أغلى من الولد لهذا الوطن نعطيه؟ وطن عاش يحرره ومات وهو يفديه. اسمه اقترن بحشاد ومن غيره يضاهيه. نشيد الوطن لما ردده ما كان كالبعض يلقيه، كان ينشده ملتزما بمقاصده ومعانيه. وها قد أوفى بما التزم، مات حتى يحييه. ألف شكر للصديقة صبيحة. ذكرت حاجة وهي تقول في الشعر متاعها مساش نذكره، ذكر فإن الذكرى تنفع النهضويين. ذكروا مليح بعد المليون وخمسمية اللي خرجوا نهار جنازة شكري.